ها هنا بين شظايا الشيء ولا شيء، نحيا في ضواحي الأبدية، نلعب الشطرنج أحيانا ولا نأبه بالأقدار خلف الباب. ما زلنا هنا نبني من الأنقاض أبراج حمام قمرية، نعرف الماضي ولا نمضي ولا نقضي ليالي الصيف بحثا عن فروسيات أمس الذهبية. نحن من نحن ولا نسأل من نحن، فما زلنا هنا نرتق ثوب الأزلية. نحن أبناء الهواء الساخن البارد والماء، وأبناء الثرى والنار والضوء وأرض النزوات البشرية، ولنا نصف حياة ولنا نصف ممات ومشاريع خلود وهوية، وطنيون كما الزيتون، لكننا مللنا صورة النرجس في ماء الأغاني الوطنية. عاطفيون بلا قصد، غنائيون عن قصد، ولكننا نسينا كلمات الأغنيات العاطفية. ها هنا في صحبة المعنى تمردنا على الشكل وغيرنا ختام المسرحية. نحن في الفصل الإضافي طبيعيون عاديون، لا نحتكر الله ولا دمع الضحية. نحن ما زلنا هنا ولنا أحلامنا الكبرى، كأن نستدرج الذئب إلى العزف على الجيتار في حفلة رقص سنوية. ولنا أحلامنا الصغرى، كأن نصحو من النوم معافين من الخيبة، لم نحلم بأشياء عصية. نحن أحياء وباقون وللحلم بقية. ها هنا فيما تبقى من كلام الله فوق الصخر نتلو كلمات الشكر في الليل وفي الفجر، فقد يسمعنا الغيب ويوحي لفتى منا بسطر من نشيد الأبدية. الآن بين الأمس والغد تغسل امرأة زجاج البيت، لا تنسى ولا تتذكر. الآن السماء نظيفة. الآن يسألني صديق: ما هي الآن السعادة؟ ثم يمضي مسرعا قبل الجواب. الآن بين الأمس والغد برزخ متموج ومؤقت، يقف الزمان كأنه يقف الهنيهة بين منزلتين. الآن البلاد جميلة وخفيفة. الآن ترتفع التلال لترضع الغيم الشفيف وتسمع الإلهام، والغد يا نصيب الحائرين. الآن يصقل أمسنا أيقونة حجرية قمرية. الآن نحيا ماضيا وغدا معا،
ونسير في جهتين قد تتبادلان تحية شعرية. الآن للمعنى خدوش الحاضر المكسور كالجغرافيا. الآن في قيلولة الزمن الصغير تغير الأبدية البيضاء أسماء المقدس. لا نبي على الطريق الساحلي. الآن يولد شاعر فينا وقد يختار أما ما ليعرف نفسه. الآن ينبت حاضر من زهرة الرمان. الآن المدى ملك السنون وحدها. الآن أنت اثنان، أنت ثلاثة، عشرون، ألف، كيف تعرف في زحامك من تكون؟ الآن كنت، الآن سوف تكون، فاعرف من تكون لكي تكون.